السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة تكنو كونسيبسيون. اليوم إن شاء الله سوف نشتغل على هذه القطعة. سوف نقوم برسم ثلاثية الإبعاد من خلال لوجيسيال كاتيا. عندما نقوم بفتح لوجيسيال كاتيا يظهر بهذا الشكل. نقوم بإغلاق هذه النافذة. Démarrer conception mécanique par design. اوكي، اول حاجه كتختار لاكس اللي غتشتغل فيه. بالنسبه لهاد لابيس اللي عندنا فقط الواجهه الاماميه، لذلك غنجي نختار لاكس اكس اسكيس. بالنسبه لي دابا غنرسم هاد البارتي. عندنا الغيون 48، غنجي نختار سيركل. بالنسبه ملي تبغي تجي تحط السونتر ديال لا سيركل، تاكد بانه يكون عندك 0 بالنسبه للهوريزونتال و 0 بالنسبه للفيرتيكال بحال هكا. كتكليكي على السونتر، من بعد كتختار كيلكو بوين، كتختار الكوطاسيون. عندنا الغيون 80. اوكي، كيف كتلاحظوا هاد لا فورم اللي عندنا هنايا فورم ريكتانغل. كتجي هنا كتكليكي كومسا، كتختار ريكتانغل اورينتي، كتختار اول بوين، دوزيام بوين، من بعد تروازيام بوين كومسا. كتجي تختار اكس من السونتر جوسكا ان بوين، من بعد غنجي ناخد الكوطاسيون ما بين هاد الاكس والاكس فيرتيكال 45 دوغري اونتر. عندنا من هاد لاكس لهاد لاكس عندنا 90 درجة، ومن لاكس فيرتيكال 45 درجة. من بعد كتجي تسيليكسيوني هاد لين، من بعد هاد لين، من بعد لاكس، وكتختار باراليليزم. كيف كتلاحظوا هنايا عندنا الكود 20. كتلاحظوا ما بين هاد اللين ولاكس عندنا 10 مليمتر، ما بين لاكس وهاد اللين 10 مليمتر، يعني خاصني ندير سيمتري. الا جيت اختاريت هاد اللين ونختار لاكس، ومن بعد هاد اللين درت السيمتري، ما عطاني السيمتري اللي باغا لانني اختاريت عشوائيا. غندير كونترول زد. بالنسبه للسيمتري كتختار لي اللي باغي دير ليهم السيمتري، عاد كتجي تختار لاكس اللي باغي دير ليهم السيمتري معاه كومسا. نسيليكسيوني هاد لين، ابري هاد لين، ابري لاكس، نجي نختار السيمتري. ها هو عطاني. كيف كتلاحظوا هاد الشكل باقي ما ولاش اونفير، يعني الكوطاسيون باقا ناقصه. عندنا هنا الكود 68 كوطاسيون لهاد البوين 68 اونتر. غنجي نختار افيكاسور، غنحيد هاد لي لين اللي باقي زايدين عندي كومسا. كيف كتلاحظوا هاد لا فورم مكرر، عندنا 1 2 3، يعني خاصني ندير روتاسيون. غنسيليكسيوني هاد الشكل وغنجي لهنا نختار روتاسيون. نومبر دو كوبي 3، غنجي نختار بروميير بوين هي السونتر، من بعد غنجي نختار بوين بحيث كتنتمي لهاد لاكس، حيت من هاد لاكس لهاد لاكس عندنا 90 درجة. غنجي نختارها هنا باغ اكزومبل. غنجي نسيليكسيوني هاد لا فالور باش ندخل لا فالور اللي باغا هي 90 درجة. اوكي، ها هو الشكل هذا تكرر ليا 3 مرات. من بعد غنجي نختار افيكاسور، سيبريمي هاد لي لين اللي زايدين. كيف كتلاحظوا هنايا عندنا الكوطاسيون كامله، يعني خاد هاد لا فورم كولور فير. بالنسبه لهنايا عندنا كولور بلون، يعني الكوطاسيون ما كاملاش. بامكاني نجي ناخد الكوطاسيون نبقى نكوطي هاد لين مع هاد لين الى اخره، يعني غنتعطل وغنضيع الوقت.
كاينه واحد لا ميثود اخرى تقدر تستعملها، حيت لما عطيتيش لهاد لين الكوطاسيون وجيتي حركتي شي لين بدون ما تنتبه، يعني هاد البلان كامل كيمشي عندك خطا. لذلك غدير كونترول زد، غتسيليكسيوني هاد لين اون بلان، كوم سا. كنوريك على كونترول غتسيليكسيوني لاكس هوريزونتال اي لاكس فيرتيكال، غتجي تختار كونترينت اوتوماتيك، دير اوكي. بيسي دار لي كالكين وحصلتي على هاد لي كالكين. من بعد تسونطري لا بيس، غتجي تكمل لي باقيلك. باغ اكزومبل غنجيو نخدمو هاد ترو او بلون، غتجي هنا تختار ترو او بلون. اول حاجه كتختار برومي بوين، من بعد كتختار لا دوزيام بوين، من بعد لا تروازيام بوين، من بعد كيبقى هنا كيتغير عندك الغايون كوم سا. غتسيبريمي الغايون حيت هنا الكوطاسيون اللي عاطينا ما خدامش بهاد الغايون. عندنا الغايون 90، نختار كوطاسيون 90. عندنا هنا الكوطاسيون 110. بقى عندنا الكوطاسيون ما كاملاش، خاصنا نستعملو هاد لي لونغ. غنجي نختار اكس من لاكس السونتر ديال هاد الطرو، غنجي نختار ان اوتر اكس من السونتر ديال هاد الطرو كوم سا. كوطاسيون من هاد لاكس لهاد لاكس 30 دوغري. عندنا الكوطاسيون من هاد لاكس لهاد لاكس 30 دوغري. غنسيليكسيوني هاد لا فورم كوم سا. روتاسيون غنجي نختار برومي بوين هي السونتر، لا دوزيام بوين كتنتمي لهاد لاكس كوم سا. كنجي من بعد نسيليكسيوني هاد لا فالور وكندخل 90 كوم سا. سونطري تو. كيف كتلاحظوا هنا عندنا الكوطاسيون كامله، هنا لا. غنجي نسيليكسيونيهم كوم سا. ما تنساوش تكليكيو على كونترول ملي تكونوا كتسيليكسيوني. نسيليكسيوني اكس هوريزونتال et l'axe vertical. غنجي نكليكي سير كونترينت اوتوماتيك اوكي كوم سا. déplacer كوم سا. دابا غنجي نرسم هاد الشكل اللي عندي هنا. عندنا ديامتر 264. نجي نختار سيركل كوم سا. كيف كتلاحظوا هاد السيركل صايبات بخطوط متقطعه. غنجي نسيليكسيوني هاد السيركل اللي عندي وغنختار اليمون ستوندار. من بعد غنجي نرسم هاد الغيون 14. نختار سيركل نكليكي على شيفت كوم سا. كيف كتلاحظوا هاد السيركل صايبات بخطوط متقطعه حيت هاد اليمون ستوندار باقا خدامه، يعني باقا ما ديزاكتيفيتاش. غنسيليكسيوني دابا هاد السيركل غنكليكي على اليمون ستوندار باش نديزاكتيفي هاد لوبسيون كوم سا. غنجي نختار كوطاسيون غايون 14. عندنا هنا الغايون 120. نختار سيركل. كتلاحظوا هنا بغيت نرسم هاد السيركل مكيبانش ليا 0 بالنسبه للهوريزونتال 0 بالنسبه للفيرتيكال.
نقدر نرسم عادي هنايا كومسا. نجي نختار كوطاسيون رايون 120. نجي نختار السونتر ديال هاد لابييس مع السونتر ديال لاكس اوريزونتال فيرتيكال. ندير ان كوانسيدون. نجي ندير الكوطاسيون لهاد السيركل. نختار الديامتر 264. اوكي. نجي نختار رايون ما بين هاد السيركل وهاد السيركل، رايون 30. كيف كتلاحظوا هاد السيركل ديال الغيون 14 مبقاش عندي مسدوده. حتى بالنسبه لهاد السيركل كنجي نسيليكسيوني هاد لارك وكنجي نختار هاد لوبسيون فيرمي دارك. نجي ندير نفس العمليه بالنسبه لهاد السيركل كومسا. نجي دابا نختار الغيون ما بين هاد السيركل وهاد السيركل كومسا، الغيون 30. نجي نسيليكسيوني هاد الارض ندير فيرمي دارك، نعمل نفس العمليه هنايا. نجي نختار افيكاسور، نسيبريمي لي لين لي زايدين. نجي نكبر باش نشوف واش بقى عندي شي خطوط زايدين. ديبلاصي، بقى ندير الخط زايد على المسحه، بقى ندير الخط هنا زايد. نكبر باش نقدر نسيبريمي هاد لالي لي زايد كومسا. نطريتشو ديزاكتيفي ليفيكاسور. نجي نختار كوطاسيون رايون 120. كيف كتلاحظوا هاد لاك ديال 30 اون بلون، يعني الكوطاسيون ما كاملاش. نجي نسيليكسيوني هاد الرايون 120. نختار كونترانت، ندير طونجونت، ندير نفس العمليه هنايا كومسا. بقى عندي هاد الديامتر 20. نختار سيركل، نكليكي سير شيفت كومسا. نجي نختار كوطاسيون ديامتر 20. نجي نكليكي سير كونترول سيليكسيوني هاد الغيون افيك هاد الغيون افيك هاد الغيون افيك هاد الديامتر. ونختار روتاسيون من السونتر. من بعد نختار كيلكو بوين كتنتمي لهاد لاكس، باغ اكزومبل هاد البوين. غنجي نسيليكسيوني لا فالور، غندخل 90 اونطري. غنجي نكليكي سير افيكاسور، غنجي نسيليكسيوني هاد الشكل اللي عندي بالبلون هذا وهذا باش نكمل لهم الكوطاسيون ديالهم. ما تنساش تسيليكسيوني لاكس اوريزونتال و لاكس فيرتيكال. كونترانت اوتوماتيك اوكي. هكذا سالينا الرسم ديالنا. غنمشيو سورتي دو لا تولي. نختار اكستريزيون 20 ملم اوكي. هكذا نكون قد انهينا حصة اليوم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. لا عندكم شي تساؤلات خليوهم في التعليق اسفل الفيديو. ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش الاعجاب والاشتراك في القناة ليصلكم الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.